السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نرجع فيكم 28 سنة لورا، ولكن سريعات جدا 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 جدا. 28 سنة لورا مع بداية حياتي العملية، وتزامنا مع نهاية حياتي الأكاديمية. حياتي الأكاديمية اللي أنا ما نجحت فيها لأنه مش الظروف اللي ما نجحتني، ولا أهلي ما نجحوني، ولا جيراني ما نجحوني، ولا الجو ما نجحني، ولا البلد ما نجحتني. أنا اللي ما نجحت، أنا اللي ما اشتغلت على حالي دراسيا وما قدرت اشتغل على حالي. مش معناته اللي بدي احكيه هلا انه له دخل في دراسه، ولكن انا اخذت قرار انه انا مش قادر ادرس، فقررت انه اروح للحياه العمليه زي اي حدا تاني، خلص دراسه او ما خلص دراسه. وفي حياتي العمليه بلشت الحياه تاخذني في مكان زي اي شخص تاني، شغل ومصاري ورواتب وتتعرف على ناس وهيك. وفي هذا الحياه وفي هذا المجال العملي قعدت افكر، طب هو الشغل جاي وكل الناس بتشتغل وكل الناس بيجيب مصاري، كل الناس بتعمل وبتصير لي هذا، ليش ما اكون انا شوي مميز؟ طب انا ايش بدي من الحياه؟ لوين بدي اروح؟ شو بدي اعمل؟ شو القرارات اللي بدي اخذها في حياتي؟ شو اسم مكلة حياتي؟ بلش اسال حالي اسئله كتير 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 كتير. كل يوم اروح على الشغل اروح، فت راسي ورا من راسي، ايدي ورا راسي، افكر انا لو انا شو بدي من الحياه. وفي خلال شغلي تعاملي مع الناس، اختلطت بفئة ناجحة المجتمع، فئة ما شاء الله عم تعمل إشي كتير حلو وداخل الوقت، مع إنه بنسمع شغلات كتير، اطلع برا وسافر برا وهاجر برا وتجيب البلد بتاعك، ولكن هون في فرص كتير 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 جميلة. متى ما دوقي الناس ناجحين، ما داكي واحد قبلي عمل، فأكيد أنا بقدر أعمل. طب أنا كيف بدي أعمل زي الناس هدول؟ قعدت أفكر. بعدين بس طب أنا ليش ما أروح أسألهم دايركت؟ يعني أنا ليش مكلم حالي؟ أحلى إشي إنك تروح تالب على هدول بس. فرحت، بس طب أنت كيف مش رح تسأله أنت كيف عملت غدا هيك؟ بلشت أسألهم أسئلة جانبية أندايركت، أقول لهم إيش في إشي أنت بالحياة عملته ولا دماغ عليه؟ إيش في إشي بالحياة أنت كنت حاب تعمله وما عملته وندمان إنك أنت ما عملته؟ إيش في قرارات جميلة في حياتك أنت عملتها وصلت لك على هذا المكان؟ أسئلة على أسئلة على أسئلة على أسئلة، وبلش يجاوبوني شغلات، بلشت أجمعها وأطلع بمحتوى جميل جدا. هذا المحتوى قدرت اخذ من هذا الشخص شوي، من هذا الشخص شوي، من هذا الشخص شوي، واعمل الشخصية اللي انا كنت حابب اشوفها، واللي انا هلا موجود عليها، اللي ما كنت متوقع في المهنة اللي بلشت فيها اول وحدة، اللي هي باي ديفولت رحت عليها، انه ممكن لهلا انا عم بشتغل فيها وانا واقع على الستيج هذا، وانا لسه في مهنة واحدة. مش غريب، وكتير انا مبسوط انه في هذا المجال لسه. اكتشفت من هدول الناس شغلات كتير ومواصفات، ولكن في مواصفات مشتركة بينهم جميعا. أول مواصفة بين هدول الناس إنه هدول مركزين مع حالهم، مش مركزين مع أي حدا تاني، بس مع حالهم. عندهم مواصفة تانية إنه ما بيسمعوا للناس، سكرين دني، أي حدا بيحكي لهم بيقولوا له شكرا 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 شكرا. عارفين وين رايحين، عارفين وين أهدافهم، كاتبينها على ورقة أو حاطينها بمخهم أو بقلبهم. المهم ما بيسمعوا لحدا ولا بيحكوا لحدا هم مغرق بيه، هم دائما شغالين ورايحين على هدفهم. قد ايه ناس بتعكرهم، وقفوا شوي مرات هون، وقفوا شوي هون مرات، ولكن هم رايحين على هدفهم. هدول الناس عندهم ميزة كثير حلوة كمان، ممكن يتخلوا عن التوقيت، ولكن ما بيتخلوا عن الهدف. يعني إذا كان عندهم هدف وما ضبط بالوقت الحالي، ناس تتحق، يعني ممكن يقول لك أوكي هلا من أجله خلي الشهر الجاي، الشهر اللي بعده، السنة اللي بعديها، السنة اللي بعديها، ما عندنا مشكلة. مش معناته إنه هلا إذا ما زبط معك إنه أنت فشلت، ممكن بعدين السنة اللي بعديها الباقية عايش واستعجل، ما في ديدلاين، نشتغلوا والحياة ماشية والأمور ماشية. هدول الناس قلبهم قوي، ولكن نفس الوقت ما بيرموا حالهم للتهلكة. يعني قلبهم قوي بس عارفين كل خطوة وين بتروح. أحكي لكم قصة. في باص وقف بالمحطة، راكب من نقطة ألف لنقطة باء. هذا الباص فيه ركاب، هذول الركاب الشوفير بيتفرج في المراي، والباص مليان فيه ركاب، ومش رايح من نقطة ألف لنقطة نت. وهو بالطريق وقف على وحدة من المحطات، نزل 4 5 ركاب وطلع 3 4 ركاب. وقف بالمحطة اللي بعديها، نزل 3 4 ركاب طلع 7. اللي بعديها نزل 10 طلع 12.
ضل يطلعوا ناس ويفوتوا ناس، يطلعوا ناس ويفوتوا ناس، لما وصل المحطة باء. تفرج في المراية اللي مين هدول الناس؟ أنا أول ما طلعت هوا كان في 50 100 واحد 200 واحد، هون ناس مختلفة، يمكن ضايل منهم 3 4 5 6. مين هدول الناس؟ هذا الباص رحلة حياة، وهذا الشوفير كل واحد في الحياة عنده باص زي هذا، كل واحد في الحياة هو شوفير الباص تبعه. فلما بقول أنا المجتمع مش عاجبني اللي حوالي، أصحابي والناس اللي حوالي، أنت اللي اخترتهم، لأنك أنت اللي قررت وين تروح من نقطة ألف لنقطة باء، أنت حاطط فوق وين الباص رايح، وهدول الناس طلعوا بناء على أنت وين رايح، وهدول الناس نزلوا لأنه مش عاجبته بالوجهة تبعتك. فأنت بس تقرر أنت وين رايح، في ناس رح تنزل، في ناس رح تطلع، في ناس رح تنزل بالمحطة الأولى، في ناس بالمحطة الثانية، في ناس بالمحطة الثالثة، كل واحد شو بتحمل. في ناس حاب الرحلة كلياتها وضلوا معك، وفي ناس عم تنزل وناس عجبها الديستنيشن تبعك طلعوا معك. كل واحد هو مسؤول عن الناس اللي حواليه، فما حدا يجي يقول لك المجتمع اللي حوالي والناس اللي حوالي والوضع اللي حوالي. انت صاحب القرار، انت بتقدر تقرر لوين تروح ومين الناس اللي تكون معك. هدول الناس جميلين جدا، في منهم اللي قاعد جنبك وبنصحك بقول لك روح يمين روح شمال، دير بالك في جورة في مطب، في إشارة قدامك، في دير بالك. في ناس اللي قاعدين وراك بطبطبوا على ظهرك بديروا بالهم عليك، بقولوا لك احنا بنحبك، احنا معك، احنا دائما معك، دائما بيعطوا لك رسائل ودائما مسجات حلوه بينك وبينه، ودائما بيدعموك ودائما بيعطوك نصائح ودائما واقفين معك. وفي اللي بنص الباص اللي بنحتاجهم كل فتره وفتره، هدول جميلين جدا، ما بيغلبوا ساكتين، بس لما بنحتاجهم بيجوا يساعدونا. وفي اللي قاعدين ورا اللوج، هدول مش قادرين يعملوا ولا شيء، بس حابين يكونوا معك، حابين يقدروا يعملوا، حابين يكونوا جنبك ويساعدوك، وحابين يكونوا وراك يطبطبوا عليك، بس مش قادرين. انت كتير سريع والوجهه تبعتك سريعه ومش قادرين، الابديت تبعك سريع جدا جدا جدا. هدول الناس اللي مرات نحكي انه بدنا نخلص منهم بحياتنا، خليهم لهم فضل كبير بحياتنا، خليهم لهم يوم ممكن نحتاج لهم يوم ممكن يطلع منهم واحد يجي يقعد جنبك ويساعدك. هدول الناس في منهم ناس بعلموك رياضه، في ناس بعلموك علم، في ناس بعلموك علاقات، في ناس. كل هدول الناس اللي اخترتهم عندك في الباص طلعوا معك بناء على الوجهة تبعتك. واحدة من هدول الناس اللي غيروني في حياتي كتير لما فت ألعب رياضة، في جروب عندي كتير موجود في هذا الباص بلعب رياضة. الرياضة ما بتصدقوا قد ايه غيرت لي في حياتي. أنا لما كنت قبل ما ألعب رياضة أنا كنت هيك، قبل ما ألعب رياضة كان وزني يرفع فرشيك، ولكن لما بلشت ألعب رياضة وصرت هيك. كيف صار التحول؟ واحدة من أهم الشغلات اللي دائما نسمعها، كيف بدي أطلع الناس من حياتي، كيف بدي أطلع الناس من حياتي، كيف بدك تطلع الناس من حياتي؟ بس العب رياضة، بس العب رياضة، بتصير تنام بكير، بتصير أكلك كويس، وبتصير علاقاتك كويسة وحكيك كويس وكل شيء كويس. يا الله قد في رح ناس تطلع من حياتها، وبالمقابل قديش في ناس رح تفوت بحياتها. واحدة من الشغلات اللي بتخوفنا هلا اللي بسمعنا هذا الحكي، أنا بدي أطلع ناس من حياتي بس خايف أطلعهم، فما بديش ألعب رياضة. فمخك يصير يقول لك بدك تطلع فلان، بدك تطلع فلانة، بدك تطلع فلانة، بدك تطلع. لا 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 لا، خليني ما بدي العب رياضة. الرياضة صعبة صعبة صعبة، انا بقول صعبة. ليه صعب؟ لانه كل يوم الصبح انا وتعلمت منها كثير شغلات على فكرة. كل يوم الصبح بس تطلع بدك تلعب رياضة، كل يوم. انا 10 12 سنة بلعب رياضة، كل يوم بس اصحى الصبح. انا كنت افكر انه بس بالاول، بس اصحى الصبح مخي بقول لي خلاص. طب ايش هيك يعني بطريقتها؟ خلاص بكفي يعني، خلينا نايمين والله برد الدنيا، زي صلاة الفجر، زي الرياضة، زي كل شيء. بس أقوم ودي ألبس بضلوا كمان يشتم فيي. خلاص ديت أمورك كويسة ووضعك كويس، شو بدك في الوجع على الراس؟ بس أطلع على الشارع قبل شو أضمن بدي أبلش أركض، بس أول كيلو بعدين خلص بفتح العداد، بصير نفس مخك اللي كان هون يقول لك ما تلعب رياضة، هو نفسه بصير يعطيك حلول كيف تكمل. وهذا مثال شباب ركزوا، هذا المثال قيسوا على كل شيء في حياتك. في الشغل أنا عم بشتغل، مخك يصير يقول لك خلاص ما تعمل شيء جديد، امورك كويسه، راتبك كويس، والمعلم راضي عنك، والمدير راضي عنك، والاتش ار راضي عنك، وضعك كويس، واصحابك، خلص بدك بوجه الراس.
بس بدك تبلش تاخذ قرار. ما قلت لك خسرنهم هدول الناس، وضعك كويس والبلد بتتحملش، بس بلش تشترك يجي المصاري، يصير مخك اللي هون يقول لك يلا كمان في مشروع هناك، روح وقع مع هذا، وقع مع هذا، اشتغل مع هذا. شو وين كنت انا؟ نفس الشيء بالعلاقات، انا خليني 3 4 بحوادي، ما بدي. طب اعمل علاقة الناس مش كويسة يا زلمة، كلهم بيغسدوا عيونهم هيك وما بخلوك تقبل إشي. بس تبلش، بس تبلش يصير عندك اصحاب، واو. وهيك كاين هاي الناس، هذا اعطوني نصيحة، وهذا دعم لي، وهذا ساعدني، وهذا ساعدني، وهذا ساعدني، وهذا ساعد. اوف، وهيك كاين هاي الناس كلياتها. معقول كان في انه انا قررت بدي، فصارت الناس كثير افكار براسنا بتشتتنا، لدرجة انه احنا بنسمع الكلمات مرات في طريقة مختلفة، كل واحد بسمعها بطريقة مختلفة. يعني لو انا قلت ارفع ايدك كنا بنعمل هيك. طب قلت لك ارفع ايدك، يعني هي وجهه. طب ارفع ايدك هيك. بالضبط، في كمان واحدة، في وقت بعديها هيك. شفتوا الترك هذه الصغيرة؟ يعني هيك رافع ايدك، هيك رافع ايدك، هيك رافع ايدك. وفي الترك الصغيرة، هاي الترك الصغيرة اللي بتخلي بكأس العالم الأول ياخذ كأس العالم، اللي بتخلي بولت ياخذ الميدالية الذهبية. في واحد من الناس أنا بعرفه، صديقي كتير، بتعلم منه كتير شغلات، اسمه أحمد أبو غوش. أحمد أبو غوش بطل التايكوانتو، بطل أولمبياد. هذا البطل الأولمبياد لاعب أردني زي أي واحد، زي ما بتطلع على الأولمبياد بتلعب، يعني ممكن أول مباراة ثاني مباراة خسرت تسحب حالك ومتروح. لعب أول مباراة وثاني مباراة وثالث مباراة والرابعة خمسة، ما بعرف كم من جولة، ولعب على قبل النهائي مع الكوري. كوري بطل هذا، وتأهل ولعب مع الروس. طبعا ضل يرفع ايده، يرفع ايده، يرفع ايده، يرفع ايده، لما وصل هون لما غلب الكوري. ضل عنده النهائي يلعب مع بطل العالم، وعمل الهاي الأخيرة. هاي الأخيرة لما ضربوا على راسه أخذ 3 نقاط، أخذ الذهبية، ذهبية الأولمبياد ريو دي جانيرو 2016. أول ذهبية للأردن، كيف هي الوحيدة في التايكوندو. هذا بطل العالم كان عمره 20 سنة، أطول من الروس. الروسي التاني أطول منه ب 10 12 سم، طار في الهواء وضربه هيك. لما رجع قال له كيف هيك؟ قال لي أنا رايح ذهبية. أنا مش رايح عشان أنا رايح ذهبية. فكل واحد بيقدر يعمل هيك، كل واحد بيقدر يرفع ايده هيك، كل رافعين ايديه، هذا رافع، هذا رافع، هذا رافع، وهذا رافع. أنت قرر، أنت بدك تكون هون ولا بدك تضلك رافع ايدك، ولا ايديك بجيبك؟ قرارك أنت اللي بتقرر وين تكتب. كل واحد في الحياة عنده باص، كل واحد في الحياة عنده باص، وبقرر مين الناس بتطلع معه، مين الناس بتنزل بالباص. أنت أصحاب القرار. كلياتنا بدنا نكون هون، وإحنا هون بنفكر بموضوع كتير كتير. عشان تكون هون وأنت هون، بس بدك شغلة صغيرة، طك ولا قد هون. قد ايه العمر بنضج، كل يتفرج هيك ويلاقي ستوري عم برجع صار له 5 سنين. بس شغلات صغيرة شباب، زي ما بسموها مايكرو بوفيت، صغار صغار صغار، طق ولا انتخ. فان شاء الله قدرت اوصل لكم الرساله. ضلك بس 3 شغلات هذا احكي لكم اياها، اهم 3 شغلات من كل اللي سمعناه. اذا ربنا اعطاك جمحان، حاول انك تستفيد منهم وتطير. حاول قد ما بتقدر، وقد ما بتقدر ترفع ايدك، ضلك حارس تكون واثق، ضل شكل صغيره كس صغيره، بس اللي تركها للقد، بس واحده صغيره ما تستهونوا فيها. كل اللي عملته انت كنت هون، كان ايديك بجيبك ونايا، وصحيت وعملت ورم اب، شوي شوي سمعت واحد بقول لك ارفع ايدك، ورفعت وانت بتقدر ما بدك تشغل، بتقدر وصرت هو. انت لسه الستايل الصغيره هي، بس الصغيره عشان تاخذ الميداليه، بس طك، بس تعمل هاي الطك، انت ان شاء الله بتوصل. كلكم رفقائكم اعملوا هيك وان شاء الله بتوصل. الشغله الاخيره، تاكد في كل شيء بتعمله، تاكد انك تنجح، تاكد انك رح تنجح، تاكد انك حتنجح، اكد لك انك رح تنجح. لانه في شغله كتير مهمه موجوده جواتنا، بس بتغيب عنا للحظات. تذكروا دائما اننا صنع الله. السلام عليكم ورحمه الله.